الحمد لمن له المدح والمجد والعزم والنظم والذكر والشكر والثناء شهادة أن لا إله إلا الله وحده بسطعة وبسطوة وبقدرة وبرحمة وبعزمة وبعزمة وبنزرة وبحسبة وبحلمة وبجمال ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا فريق له ولا معين له ولا مشير له لا مقابل له ولا مناظر له ولا نظر نظر وزر هزر بلد بلد جلد جسد قصد له ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا معصومنا محبوبنا محمودنا مطلوبنا مقصودنا ومقسومنا ومنظومنا قسمتنا وعصمتنا ونسبتنا شرافتنا نظافتنا صدارتنا إمارتنا إمامتنا ولايتنا دليلنا وأجدرنا أجدر أنور أكبر أطهر أزهر أشرفنا أكمل أجمل أزهر أرفعنا أعلى أولى أزكى أتقى أبدى أبهى أخشى أرفعنا أحمد الأنبياء سيد الأنبياء إمام الأنبياء أفضل الأنبياء أكبر الأنبياء أجدر الأنبياء أعظم الأنبياء محمدا المصطفى وعلى آله المجتبى ونعتقد أن نبينا ورسولنا حي في قبره بعد وفاته بحياة طيبة يسمع سلامنا ويجيب المسلم بالسلام وحسن المآل وأن جسده طري قوي حبي على الروح مع الاتصال كما قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ثم نشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون وقال تعالى في مقام آخر محمد رسول الله والذين معه وشداء على الكفار رحماء بينهم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي
या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। सब हजरात मोहब्बत और अकीदत से इस अकीदे से दुरूद शरीफ पढ़ना है कि हमारा पढ़ा हुआ दुरूद और सलाम अल्लाह के फरिश्ते रोज़ा रसूल पे पेश करते हैं। जिनका ये अकीदा है बुलंद आवाज़ से दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।